لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى سفقاد هنا إنه زاري زيه تقنيتان لما تكاوس بكتنال، هذا من فضل ربي. يهدي الله سبحانه وتعالى برفات الناس فضلنا علينا أن نحمده ونشكره، وأسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما فيه سعادة الدارين، إنه نعم المولى ونعم النصير. زاري أنينم እናንተንም ማውሳትና ማስታወስ እንፈልገው ነው። ያላህና የመልእክተኛውን መመሪያ ማክበር ወይም የተፈጠርንበትን ዓላማ መተዋወስ ሁልጊዜ ወሳኝና አስፈላጊ ነው። እንደምታውቁት አህለ ሱና ወል ጀማዓ ካላቸው ትክክለኛ በኢማን ላይ ካላቸው መውቀፍ አንዱ ኢማን እንደሚጨምርና እንደሚቀንስ ነው። ኢማን ይጨምራል፣ ኢማን ይቀንሳል። የኢማን የመድከሙና የመጠንከሩ ወይም የመጨመሩና የመቀነሱ ጉዳይ ሁሉም ሰው ህይወት ላይ ያልፋል። ዓሊሙም ጃሂሉም፣ ትንሹም ትልቁም፣ ወንዱም ሴቷም ሁሉም ይገጥማቸው። አደጋው መቀነሱ ብቻ አይደለም፣ ቀንሶ በዛው መቅረቱ ወይም እየቀነሰ እየጠፋ ጭራሽ መምጣቱ ነው የሚያሳዝነው። ስለዚህ መተዋወስ በተለያየ አይነት መልኩ ኢማንን የሚጨምር ተቅዋን የሚጨምር ኢማናችን ላይ እንድንጠነክርና እንድንበረታ የሚያደርገን እኔ አልዘናጋም፣ እኔ ትናንት እንደነበርኩት ጠንካራ ጥንካሬ ላይ ነው ያለሁት ብሎ ራስን ማታለል ሞኝነት ነው ሐቂቃ። ስለዚህም የዛሬ ርዕሳችን የሚሆነው አልገፍለቱል ሙህሊካ የሚል ይሆናል። አጥፊው መዘናጋት፣ የሚያጠፋው ራስን መርሳት፣ ለአደጋ የሚዳርገው ሁሉን ነገር መተው፣ አኺራን ዘንግቶ ማንነትን ዘንግቶ ለጥፋት ራስን መስረቅ። يقول الله تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ሰዎች የመመርመሪያ ጊዜያቸው ቀረበ ደረሰ ይላል። ግን የሚያሳዝነው وهم في غفلة እነሱ ችላ በማለትና በመዘናጋት ላይ ይገኛሉ። ዝንጎዎች ሆነው ችላ ባዮች ሆነው ነገር ግን መመርመሪያ ወቅትና ሰዓታቸው ደረሰባቸው ይላል። غفلة ብቻ ሳይሆን ኢዕራድም አለ። وهم معرضون ችላ ብለው ነገሩን ሁሉ ረስተውና ዘንግተው ሒሳብ የቀረበባቸው ሓላቸው ግን ተጨባጫቸው ይህን ይመስላል። የሰው والذي يتأمل أحوال الناس في هذا الزمن አሁን ባለንበት ወቅት አሁን ባለንበት ጊዜ የአብዛኛውን ሰው አህዋል ስንመለከትና ስናስተውል ወይም የተመለከተና ያስተዋለ ሰው يرى تطابق الآية تماما مع واقع كثير منهم. ይህ ቁርአን አያ ከብዙ ነባራዊ የሰው ልጆች ተጨባጭ ወዛ ገጥሞ ያገኘዋል። ቁርአንን አንስቶ አንብቦ አስተውሎ ከተጨባጩ ጋር ሲያቆራኘውና ሲያመሳክረው ማንኛውም ሰው የተወሰነ እውቀት ያለው የተወሰነ ስለ ቁርአን ስለ ሐዲስ የሰማ ወይም ይሄኛውን አያ የሰማ ማንኛውም ሰው ይህ ተጨባጭ በጉልህ ይስተዋላል፣ ይታየዋል። وذلك ይህ ከምን አንጻር ነው ከተባለ من خلال ما يرى من كثرة إعراضهم أو ما يرى من كثرة إعراضهم عن منهج الله وغفلتهم عن الآخرة وعما خلقوا من أجله. ይሄኛው ደግሞ የአላህን ፈለግ የአላህን መንገድ ችላ ብሎ ያያቸዋል። እንደዚሁም ደግሞ አኺራን ዘንግተው ያያቸዋል። የተፈጠሩበትን ዓላማ ዘንግተው አብዛኛው ሰዎችን ሲመለከት ይህ ቁርአን አያ ከተጨባጩ ጋር ገጥሞ ያገኘዋል። وكأنهم لم يخلقوا للعبادة. ሰው ዛሬ አኺራን ረስቶ አላህን ዐዘ ወጀል ዘንግቶ በተወሰነ የህይወት ክፍል ላይ በተለይ ምንድነው የሚመስለው ለዚህ ለዒባዳ ያልተፈጠረ እስከሚመስል ድረስ وإنما خلقوا للدنيا وشهواتها لدنيانا የዱንያ ስሜት ለማርካት ለማስታደድ የተፈጠሩ ይመስላል። فإنهم إن فكروا
ففي الدنيا لو كاسبنا كتجنكم تنك تدب لوال من نكاه من درسبس ستلو سل الدنيا نو يارا وإن أحبوا فللدنيا عندنا سو كوددوا لدنيا سل نو يودوا وإن عملوا فللدنيا كسرهم دغمو يهونه سرات አካል ሆኖ ሰርቶ ካገኛቸው አላህ ያዘነላቸው ሲቀር አብዛኛው ለዱንያ ሆኖ ካገኘዋለህ فيها يتخاصمون በዱንያ ጉዳይ ሲጨቃጨቁ ታስተውላለህ ومن أجلها يتقاتلون لدنيا ሲባሉ ይገዳደላሉ وبسببها يتهاونون أو يتركون كثيرا من أوامر ربهم عليك كاسسالو ፍርድ ቤት ይቆማሉ ስንት መከራ ይታያል ይቀማማል ይዘራረፋል በሰበቡም የአላህ ዐዘ ወጀል ለዱንያ ሲባል የአላህ ትእዛዝ ይጣሳል ይረሳል حتى أن بعضهم مستعد أن يترك الصلاة أو يؤخرها عن وقتها حتى أن تنسى صلاة زكيتون يسجد እንደዚሁም صلاة لتوزب الجنوب ለምን ጉዳይ ይመስላችኋል ለذكر الله اللي يستوس ويسمى آخرا اللي يستوس وإن آخرا بيت لقنبا وإن زكاة بسد صدقاء الأجر ملكم لسرى مثلها يا عبد الله لا من أجل اجتماع عمل نسي صراط الجايس الشباس لألا تبلو أو من أجل مباراة وإن يجر قاس بكمي على سنة بالا أو موعد مهم ونحو ذلك أصابية بزنس كتروس لألا يتوال صلاة لتو اليوم ويتو لسجد بتعمد بجوهن وتاقني والله كل شيء في حياتهم له مكان أم يسألنا الناس يرمم بهن السوج سبحان الله ينزل الاستقام أن داروا على النوم الله المستعان كلهم نجر موتال لكلهم نجر موتال للوظيفة مكان لسرى موتال له للرياضة مكان لسبورت دقيق زينا وقتها له للتجارة مكان لا نجزينا بروجرام بتكفل وقتها له للرحلات مكان لشر جزينا بوتها ساعتها له للأفلام والمسلسلات والأغاني مكان فيلم لما يسموتها جزي ساعتها له عندهم من دندين فوق جزي قبل بيت يهون فيلم داعملته يهون مسلسل داعملته الله عز وجل عندنا دون نسن بوتها له للنوم مكان لا ينقلكم جزينا بوتها له للأكل والشرب مكان لمقدم لمتقدم بوتها له كل شيء له مكان إلا القرآن وأوامر الدين كلهم يتكفل بوتها له قمة الستوان ساعتو كان لك الجنان قال بتام الربشال يبساجال ቤተሰቦችም አይለቁትም ሚስቱ በየጊዜው ተከተክታለች ልጆቹ በዚህ ተከተኩታል ሁሉም ሰላም ይነስታል አማ ለልቁርአን ጊዜ የለም አልተመቸኝም ጊዜ ነበርኩኝ አማ ለአዋምር الدين كذلك ጊዜ የለኝም አልተመቸኝም ነው تجد الواحد منهم ما عقله وأذكاه في أمور الدنيا عندهم بالدنيا قدام اندسوا بسال اندسوا كالطعفة اندسوا وندنا جدنا بتير الله مثال الله ونوتاقين الله لكن تجد الواحد منهم لكن هذا العاقل المسكين لم يستفد من عقله فيما ينفعه في أخرى ይሄን يوم ያሳዝነው عقل አለው ምትለው በሳል ነው በጣም ጀት ነው በጣም ስኬት ነው ብለህ የምታስበው ሰው ሱብሃንአላህ በአኺራ ጉዳይ ላይ በሚጠቅመው ጉዳይ ላይ ግን ምስኪን ሆኖ ታገኘዋለህ ሱብሃንአላህ ولم يقده عقله إلى أبسط أمر وهو طريق الهداية والاستقامة على دين الله الذي فيه سعادته في الدنيا والآخرة بالدنيا والآخرة ونتنيا دستامنا جنبت ونتنيا الكاتامنا جنبت ونتنيا أرف ወደሚያገኝበት ነገር አይምሮ ሊመራው አልቻለም በጣም ቀላል በጣም ወሳኝ የሆኑ ነገሮችን ማለት ነው በጣም ቀላል የሆነ وهذا هو والله غاية الحرمان والله እንደዚህ የተፈተነ ሰው በዱንያ ውስጥ ያለ የተነፈገ ማለት የከሰረ ሰው ማለት ይህ ነው قال الله يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون የዱንያን ግልጽ ህይወት ያውቃሉ አኗኗር ዘዴ ያክላቸው የለም ይላል አላህ እንዴት ቴክኖሎጂን ማጥፋት እንዳለባቸው እንዴት አንተን መቆጣጠር እንዳለባቸው መሳሪያዎችን አምርተው እንዴት መጠቀም እንዳለባቸው በምን አይነት መልኩ መሸጥ እንዳለባቸው በየጊዜው እንዴት ማሻሻል እንዳለባቸው ያውቃሉ አለ ነገር ግን አኺራን ዘንግተዋል والله አኽሩ ይህ ካፍሮች ላይ ነበረ ነገር ግን የሚያሳዝነው ሙስሊሙ ዋቂዕ ውስጥ እንደዚህ አይነት ነገር መገኘቱ እጅግ የሚያሳዝነው ነው ታገኘዋለህ من يرى أحوالهم وما هم عليه من شدة جرأتهم على ارتكاب المعاصي وتهاونهم بها
እንደው የእነዚህን አይነት ሰዎች አህዋል የሚያስተውልና የሚቃኝ ሰው ወንጀልን በመስራት ረገድ ሲዳፈሩ በቀላል ያላቸውን ድፍረት ስትመለከትና ወንጀል በመስራታቸው ምንም እንደማይሰማቸው ስታስተውል يقول إن هؤلاء إما أنهم لم يصدقوا بالنار أو أن النار قد خلقت لغيرهم من تحصل الله يا عبد الله إن تستوي الله يمر وسدوكم من الستاي سولت تنبي مسكها جيرانه የሚገባ እነዚህ ሻት አለ ብለው አያስቡም ማለት ነው እንዴ ወይንም ደግሞ እሳት ደሬ ኢላ ፍጡር የተፈጠረ ይመስላቸዋል ለምንኑ ዱንያ ላይ በቃ አልፈሃል አንተ ምንም ነገር የለብህም لا حساب ولا عذاب جنة الخلد ትኖራለህ ብሎ ማተም ተመቶለት ይሆን ያስብልሃል يا سبحان الله نسوا الحساب والعقاب ብዙዎቹ መመርመርን መቀጣትን ረስተው ታገኛለህ وتعاملوا عما أمامهم من أهوال وصعاب በጣም ከባድ አስቸጋሪ አስጨናቂ ቀን መምጣቱን ረሱ ይህን ዘነጉ እንዳላዩት ሆኑ لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون إلى الله በእድሜህም ላለሁም ይላቸዋል አላህ عز وجل እነሱ በስካራቸው ውስጥ ይዋልላሉ ይዋትታሉ አላህ እንዳለው ነው ነገሩ انشغلوا براحة أبدانهم ሰውነታቸውን ዘና ለማድረግ ለማሳረፍ በጣም ቢዚ ሆኑ وسعادتهم في الدنيا الفانية الدنيا تفيهونچون دنيا تفيهونچون دنيا لنرحات سيدكو بيزي سيهونو تايله وأهملوا سعادتها وراحتها في الآخرة الباقية زلالة هونو يا آخرة وتس يمتنورون زلالة ماوي دستا بقي رسوا زلقو يا سبحان الله يقول الشاعر يا متعب الجسم كم تسعى لراحته أتعبت جسمك فيما فيه خسران أقبل على الروح واستكمل فضائلها فأنت بالروح لا بالجسم إنسان يا متعب الجسم أكانهن يمتى لكمو بما يربى بما يتم نجر أكانهن لما قررت يمتى لكمو سويه هوي أتعبت جسمك فيما فيه خسران يمياسنو أكانهن متى لكمو كسارا لبت بهنا قداي العين أقبل على الروح وده روح احتملت يا عبد الله واستكمل فضائلها زنوان كبران أموال لا تستي ماننتان أشاش اللوتان فأنت بالروح أنت بمنفسه أنت ماننته بمنفسه بأمنته انجي لا بالجسم إنسان سونته بماننته إلا كان بوسته بالله منفس بوسته بالله من التارينجي بس إذا بعد انته بقوده أيضا ماننته سونته من لك ولان ما أحرصهم على أموالهم وما أحرصهم على وظائفهم يقول جنزب يالله بقوتاتشو من أنيا يلاكنوا لجنزب يالله بقوت سراتشو لا يالله في اللابوتنا من يوت بقوت بدآن يلاكنا يتنكرنوا وما أحرصهم على صحتهم بقين النتاتشو لا من دنزيو تلك بقوتنا تلك طبك على الله لكن أمور دينهم والتفقه فيها وتطبيقها والتقيد بها فهي آخر ما يفكرون فيه إن فكروا يدنيا قدائس دين الممار دين المجنزب يتجنزبتنا يولوتن تكبارا يما قدائنا بقرآن الله بحديث من مريم الجنب يميلوا قدائنا عنده كاسبوا بتأرشانوا يا كل النجر فترسوا بحالا يسرطن من الباتون تسروا بحالا متأرش هلا يخيسلون لو تنبش الشارع المبارو يبقى بيأسوا أوقاتهم ضائعة بلا فائدة جزياتهم بكنتنوا بباكروا كالب نستكم بل إن أغلبها قد تضيع في المحرمات عندو كالب فم بتشاين اللم عندو أفضل بمحرمات لينهم يالفون وإضاعة الواجبات واجبون والنجر سلا بمالتهم يالفون يبحثون بزعمهم عن الراحة والسعادة عند النزي سوى عبابات دستنا ورفتنا يفلقون وهم بعملهم هذا لن يجدوا إلا الشقاء والتعاسة بس يسرع الناس كبارات جو والله الدنيا بسنتنا نفوق الناس ننزل إلى آمين تنانتنا ينبر نبت الهوة الناس والله تنمكم زاري الناس يتنانت دستاتنا يزاري دستاتنا عندنا ونس يتنانت رفتاتنا يزاري رفتاتنا عندنا ونس لا دنيا سيكمر همو يكمران دنيا سيكمر غمو يكمران مشاغل يكمران رفتنا بين يلمبنا الناس بالله مجلس هو يا بداية رفت يا سبحان الله بعد ما كل 5 دقيقة عرفنا نلاله 10 دقيقة بهذا لا تنقطي بقى
شعروا بذلك أم لم يشعروا الجلبي ساترين دم الدنيا اندالونو بيقوم ما يقوم الجلبي سكنوال لقوله تعالى مثل ثم الله سبحانه في كتاب عزيز ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ينين من مريات الله ياله عباد الله عز وجل ينين من مريات الله ياله سلبة من النوم قرآن الحديث من مارنا يفلق بروج الله ياله من ما نتنو ومن أعرض عن ذكري يميلو يا الله من مريات سمات النشية بالدون عندي تنوقت أو قوت يا بقى بتكبر لا لمسات الله ياله ينزل يا الله من مريات انتو أو قوت يا بقى بمتكبر لا يمسات كالشانة حرام عند حرام الناس حلال عند حلال الناس واجب عند واجب الناس سنة عند سنة الناس يا الله عز وجل من مريات تلو مكبر كالشانة يا الله من مريات الله بلوان ومن أعرض عن ذكري يرين مصطى وشات الله ياله جربا يسدنا الفلقم ياله فإن له معيشة ضنكا أباب هيوت أنور والله أباب هيوت ينورات على الله تنك ضد بيانون هيوت ينورات كويك يتدسته يساقه يوصله يقلب بمسنه وستجن يالله تنقت لا تسأل لتأيك أتكن ونحشره يوم القيامة أعمى دنيا لا يبتسال الله دنيا لا تتنبو يالفل يوم القيامة نجمو أين تنبره ويتسال إلى الله نسأل الله السلامة والنجاة حتى أصبح حال الكثيرين من هؤلاء إن زين السويت تعبدان يوتشب علياتهم من هنا تقيتان كما قال الشاعر نهارك يا مغرور سهو وغفلة وليلك نوم والردى لك لازم وشغلك فيما سوى تركه غبة كذلك في الدنيا تعيش البهائم يقدموا أفتكار يمجنوا ملك أنت يتشنك الفوسوية هوي أنهن دمازن الزناقات بتعوتها خلفها ولا اسم بله انقل مشتون بانقل في النابة وتكتا خلفها له أنت بما يربعون الراسهن بذي تعرق الله توتر الله كذلك في الدنيا تعيش البهائم أنت سوت جنب دنيا لنجين منون يبلالو يتطالو يتصدقالو يزنانالو يتنيالو آخرات من تيموتالو ጊዜያቸው ሲደርስ ይችላል ይተናበታል አንተና እንስሳ በምን ተለየ ታዲያ እያለ ولقد مات عند الكثير من هؤلاء الشعور بالذنب በዚህነት ሰዎች አብዛኞቹ የወንጀል ስሜት ውስጣቸው ሞቶ ታገኘዋለህ ነሰላህ ሰላም ومات عندهم الشعور بالتقصير ትንሽ አጎደልኩኝ አላሟላሁ ነገር አለ ብሎ የሚለው ስሜት እሱ ጋር ሞቶ ታገኘዋለህ حتى ظن الكثير منهم أنه على خير عظيم إن كان وجل لهون يميسروا سراء إن كان هليناو ليوكسوا وستو ليوكسوا يكرنا سلك جبد النبي سراء دربا حوالي بل ربما لم يرد على خاطره أنه مقصر في أمور دينه لو كان تاكد كانوا تنقلات لا يندو مت ولا يورسنا لدينه قداي لا بزو تقصير عليه فبمجرد قيامه بوصول الدين ومحافظته على الصلوات ظن في نفسه خيرا عظيما فالعقيدة تستشكل الشرك الكلام مالك الحمد لله يدين عقيدة مثلا تنجال له الحمد لله صلاة من الصلاة وقال له خلاص الحمد لله سنت مشرك الله سنت ما يسجد الله أنا يكسر الشال اللوين النار ببادو يتفانا بقى أتشنات بقى يا الله من مريع دين ما نتسجد في سنتنا إذا تسوى يسمعنا الحمد لله سنت ما يسجد الله أنا ليه أنا قلت لنجا الله هي حلال له حرام له أستغفر الله الله صلاة لنجا الله أنا إن كان بيان تسجد الله ما يسجد سنت الله كان يكون مئة ولا مريض كان يكون يلقون يمي ترى لا والله عين سلة يحيي وانجله على جوز دايكت متنجك إنه ربها يا عبد الله منه وأنه بذلك قد حاز الإسلام كله وأن الجنة تنتظره في نهاية المطاف الدنيا تبانا نهله عبادة تبانا نهله أكاسة مسلوات في وتي سيابك عنا سيابك جنة نقبال له الله يتقني العبشر يمين مسلوات ونسي هذا المسكين مئات بل آلاف الذنوب والمعاصي بل بشوش من كتروا وانجلوا تنزل بتتاله التي يرتكبها صباحا ومساء صعت ماتا يسروا ينبر يسروا وانجل رسال من غيبة حميد وبهتان تدفت أو نظرة إلى الحرام وإن حرام من ملكت أو شرب لحرام وإن حرام نجر مبلات النام بالذات أو حلق لحية وإن الملكت أو إسبال ثوب
ወይም ልብስን ማስረዘም ወይም ደግሞ ሰውን ማጭበርበር ሰውን መገለም መዋሸት ያለ አግባብ በሰው ላይ መፍረድ የተለያዩ የሚሰራቸው ወንጀሎች አይታየውም التي يستهين بها ولا يلقي لها بالا ويظن أنها لا تضره شيئا وهي التي قد تكون سببا لهلاكه وخسارته في الدنيا والآخرة وهو لا يشعر النزي منك أتشو وانجلوت تالو بس آما دقنيا هون وانجلوت ليلوت صحبوت لاي ليلوت أمانوت لاي عرض بالدرج نورو ويميه بالنسب هون كذي نفيد النزي قال يا درقوان سيبال الجيجي زقننا يندراون أسانسو زاري ملكتان يجي أسانسو ዛሬ የናቀው ይነቀንቃል እንደሚባለው ሁሉ ይህ የናቀው ወንጀል ነገ ለኪሳራ እንደሚዳረገው ይህ በትንሽ አይን ያየው ወንጀል አደጋ ሊሆንበት እንደሚችል አያውቅም لم يشعر قول النبي عليه الصلاة والسلام يا نبينا عليه الصلاة والسلام نذكر على السوالم يقول الرسول إياكم ومحقرات الذنوب إياكم ومحقرات الذنوب فإنها إذا اجتمعت على العبد أهلكت من إلى الرسول عليه الصلاة والسلام يمنا وانجلوت تتنككوا سوت يمين قاتشون وانجلوت وإن الناس يمتن قاتشون وانجلوت تتنككوا عندما بتاو የሚያጠቃህ ምትነቃው አካል ሊሆን ይችላል አንዳንዴ በጣም የሚያጠቃህ ትንሽ ቦታ መስጠው ነገር ትልቅ ሆነ ቀን ይመጣና ግብ ይሰራል إياكم ومحقرات الذنوب يتناقوا وين يمناقوا وانجلوتن تدنققوا على الرسول عليه الصلاة والسلام النزيه يمناقوا وانجلوت يتسباسبوا تتراكموا يوالوا يدروا تتراكموا يمدونا سويه لقفات يدرقوا على الرسول عليه الصلاة والسلام نهيك عما يرتكبه البعض من كبائر وموبقات عندما يمني سراو كبابات بذف وانجلن سبحان الله زمت سراي تلال قبون السنة يبلان عقوق الوالدين ولا زوج لا يامطان سولا يقفلنا من اللي ترى كله وإن المرء لا يعجب والله أشد العجب من يوم اللي سبقهم وصلوا بالوسائل الجزء قرما جدا ألم يمل أولئك هذه الحياة الناس سوت سندويين هي أي ثلاث حتشون يخلع ألم يسألوا أنفسهم رعفتهم براي أيكم ثم ماذا في النهاية انديه تدرقوا رتان جران لفتان يا كل سرطان مترشوا من دل ماذا بعد كل هذه الشهوات والملذات تزير كاتنا نصنا جربا من دنيانا ماذا بعد هذا اللهو والعبث تزيولون تعوتنا زاكاتا جربا من دنيانا ماذا بعد هذه الحياة التافهة المملوءة بالمعاصي والمخالفات إذا قبا يما يبان بوانجل يا الله أني ملتن يوم من مريا بملأك يتمر يهونوا بيوتها لأننا جربا من دنيا اللوستي هل غفل أولئك عما وراء ذلك إنه لمهون الذي سوت كذي جربا ألو النقل ذلك منه هل غفلوا عن الموت والحساب والقبر والصراط والنار والعذاب لمهون الذي سوت موت زنك تويهون الله فيك حساب زنك تويهون قبر زنك تويهون صراط لا يقوم زنك تويهون أساس الناس تعتلم يبانوا النقل زنك تويهون أهوال وأهوال بتعام أصفر الناس من بعد تستطيع مكبك بس ألم وأمور تشيب منها مفارق الولدان يلج يهدانات أنا تلقان يمشر بثبت يوم يجعل الولدان شيبا هدان القان بشبت يمتلك لك بس من لا تقول الناس ولت وإن يتقول كفلت دانا بشبت يمور ربت كذي يالون أهوال رستو الناس انتتويهم ذهبت اللذات وبقيت السبعات عندهم ياركوهم يتعفطوا نظروا يطفونا مززوا بالشيء الرعي وانقضت الشهوات وأورثت الحسرات سميت يالكنا قلت بالتاورسل متاع قليل تنش مثلك عمل كذا متعرشة من النوم ثم عذاب أليم كذا عصرنا لكتابنا وصراخ وعويل في دركات الجحيم كذابها لا جهنم دكتو متوهنا من تعتقد بجانب فهل من عاقل يعتبر ويتدبر ويعمل لما خلق له ويستعد لما أمامه هذه السوائل نوروك أبكى مقدستنا من مذكر نورهن أن أحسنتنا من أحسن الجنيهن يتفتربة على ما لا لمزدات والسنون منك عينورهن كذاب على الله على من الزبد فالله لو عاش الفتى في عمره ألفا من الأعوام مالك أمره متلذذا فيها بكل نعيم
متنعما فيها بنعمى عصره ما كان ذلك كله في أن يفي بمبيت أول ليلة في قبره. فالله والله لا لو عاش الفتى في عمره من يوم كل ساب هيوة يفلقون يأكل بنور ألفا من الأعوام بشي يقدروا عمتات بنور الدنفاء نقرون هلو بقطع ترسلو ككتب فرسر أولو متلذذا فيها بكل نعيم علما بالبالو صدقه هلو يركا يتعطام بنور الفن بزمنو ألا بالبالو نقر هلو بمتكاكم بستنيا هنو بنور الفن يا هلو بكم يا هلو بشي يقدروا عمتات بأن يقدر مشت مسكين يخلصوا لي وتأكل ما يوكلم. إن مثل هؤلاء المساكين الغافلين السادرين في غيهم عندنا زينة مسكينوች زنقوች بقمتهم ولهنا كمان ودفيت منهم يميقفوا قد أغلقت الحضارات الحديثة أعينهم زمناوي التكنولوجي زمناوي المروارات ونقدروا تهلوا عيناتهم وراءهم وألفتهم الحياة الدنيا عن حقائقهم ومهارهم የዱንያ ህይወት ትክክለኛ ከሆነው ጣፈንታቸውና መጨረሻ ህይወታቸው አዘናጋቻቸው። ولكنهم سوف يندمون أشد الندم برقتم يتسطتالو برت የሆነን ጸጸት መቼ ግን إذا استمروا في غيهم ولهمهم በጫወታቸው በጥመታቸው ተከተሉ وعنادهم በግፋቸውና ባመጣቸው ተከተሉ ولم يفيقوا من غفلتهم وسباتهم ويتوبوا إلى ربهم وداع الله كالتملسوا ويولاتهم. يقول تعالى عن مثل هؤلاء نزم بمحملكة الله بهلال ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. تواتشوا إلى الله تواتشوا بيعروا عنه تواتشوا يبلوا يتأكاكموا تسفان يشنقلاتشو يزنقاتشو فسوف يعلمون ما وقعتشو يكرم. أيدعهم يعيشوا كالأنعام عند انسسائهم هي مكرت بزوك الناس قاعد تتقاتك بلاتشو بكالوا يقتلوا عند انسسائهم ولا يهتمون إلا بالطعام والشراب واللباس والشهوات سنكت حساباتشو سنة نقب سنة مدد سنة لبس الناس اللي تتشائهم. ألم يعني لكل مسلم أن يعلم حقيقة الحياة والغاية التي خلق من أجلها خلق. ياندان مسلم تاجا يزين هيوت ونتانا يتفتر بتن على ما ليستنسننا ليستوي لياك على الرسم من ليلة. أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا. لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ وأهوال عظام. سويت لمن عند تفتروا بيقولوا بالتزناقنا بالتنجوا نبرين يتفتروا بس على ما هليناتشو يهليناتشو أين من ملكت بتشلنرو يواللونا قريباتشو نبر من دنيا اللهم موت كذا قبر كذا متسبسب كذا متشد كذا كبابار يهونوا كسبتوچالو. أخي الحبيب يا من تسمعني قف قليلا مع هذه الكلمات وراجع نفسك وحاسبها وانظر كيف أنت في هذه الحياة. ودي إيمان الناس النوم لموتي قوم بلا نسكي الناس أهم قدم كتبقى سطوس على نبات ويسير لنبات كلا نبات تقول نملس كليلا دقمو الله يطبق أن نمازنا. قوم بلا نراسات سنممر على محاسبة ما رجل لبن الزيه وزوس انديثنا يمي لهم مجمجم يسفل. هل أنت من أولئك اللاهين الغافلين أم لا؟ كالنزاك تزنادتنا شلا كانوا الصوتنا ويسعد الله. وهل أنت تسير في الطريق الصحيح الموصل إلى رضوان الله وجنته؟ يا الله نوديتنا جنة يسكتنا ويهونهم من قد كتتنا ومن قد يتواسكنا أم أنك تسير وفق رغباتك وشهواتك ويستدمو
سميتهن يقل فلاقوتهن من تكتلا انظر أخي في أي الطريقين تسير مسلم أمان يندمي هوي لمهونو يتين يوم من قديدا لم تتقواز راسهن عدبك عتم منا قوم بالهيات نفسهن فإن المسألة والله خطيرة نقروا بدأما نقانوا وإن الأمر جد وليس بهدل نقروكم نقرنوا قال الناس إذا لم ولا أظن أن عندك شيء أغنى من نفسك فاحرص على نجاتها وفكاكها من النار ومن غضب الجبار أيها المسلم أيها المؤمن كنفسه يبلت أن تزند ود نقر يلم سلزه نجا لموقات نفسهن تاقل كاسات لما لاقك تاقل يهيالو جيتاك قطام تتنكك انظر أخي الحبيب كيف أنت مع أوامر الله وأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم قوم بالراسات كلنا نقبل اسكزاري بزو نقر تمرنا اسكزاري بزو نقر سمتنا يالسمى سو يلم يالتمار سو يلم قن قوم بلن الناس اسكزاري تمرنون سنتامت كوش بلن عين سنتامت كوش بلن عدامتن من يهالون سران من يهالون كسرن قوم بلن نقبل مراساتنا فيه يا الله እና መልእክተኛው ተዛዛት ህይወታችንን ሁሉ ቆም ብለን ለሰከንድ ለደቂቃ እንኳን ወይም ለሰዓታት ቆም ብለን ሙራጃዓ እናድርገው ዛሬ እስቲ ምን ያህል የአላህን ተዛዛት ብራለሁ ምን ያህል ጥሻለሁ ብለን እናስበው والله ውጤቱ አብዛኛው ጊዜ የሚያሳዝነው ነው የምናገኘው ان الدين اخي الحبيب كل لا يتجزأ ውድ ኢማንና የእስላም የሱና ወንድሞች ሆይ ዲን ሁለንተናዊ ነው أي قرابة ما يكفافلن وإن الالتزام ببعض أمور الدين وترك الأمور الأخرى يعتبر استهتار بأوامر الله وتلاعب بها يتوسلوا يدين كفلوتن يزو يتوسلوا دمو متعال عندن طلو عندن أمان تلتل يهنياو يا الله الدين بالله بالله مع الله يا الله الدين عندما سانس لك الطريق وهذا لا يليق بمسلم أبدا لمن يوم مسلم أي كبر وقد نهى الله عن ذلك وتوعد من فعله بوعيد شديد الله عز وجل النجر كالكلوال انتهيت النجر أن تنسلوا أن تنسلوا بدين الله بل بتعجفال قال ربي فقال عز من قائل أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون هكذا يقول ربي وربك يا عبد الله هكذا يقول خالقي وخالقك يا عبد الله هكذا يقول الرحمن الجبار العزيز الغفار ماذا يقول أفتؤمنون ببعض الكتاب بمذهبتوا يتوسلون من منات عمنا وتكفرون ببعض يتوسلون تكلالاتوا هنا يتوسلون أن تقدرون من فلقم تلالاتوا هنا فما جزاء من يفعل ذلك منكم كنن سمع الذين يسرسوا من دو من دنو عندنا قربتشا إلى الله ويقولت قربتشا إلا خزي في الحياة الدنيا دنيا وسط وردتنا كان النبوالو دنيا وسط إني قد وردتنا ويوم القيامة الله يقول بمثله يردون إلى أشد العذاب ودبرت قطعات من لسالو ودبرت قطعات ديقوا يتدرج على الله آيات سيدة من عليه وما الله بغافل عما تعملون يمتسروا تنسراء الله يميزن القائل لهم أيها الإخوة ماذا نستفيد من التوحيد إن لم نستفيد به مراقبة الله የኛ ተውሂድ ማለት አላህ ያየኛል አላህ ይቆጣጠረኛል የሚለውን ነገር ካላሰባልን ምን ጥቅም አለው ይላል هذا من آثار توحيد الله عز وجل وعظمة الله عز وجل الله كما أكبر كما لا تنقل عنده يهنا عنده كثيرا إن المسلم الحق ونتنياه المسلم ونتنياه حقيقة يهون المسلم سنة سوى الشكوت أقلته يتلاقي سيامي في مدام يا أهل الحق قد فلت آسي مدام ما قبل كم مثالات نقر عنده من دونه تقلاتو وننا مورال سلالينا فرحات الناس لا سلالينا أنا إن الزانين كالكم يوني كالتقينيو من الشالية البمارسنا لا نمهر لي هنا اللي أمدادو تنستهل ما درجو يا عبد الله ونتنيا مسلم مهون قديت هاتسنو
يا عبد الله ونتنيا أهل السنة مهن قديتاتنا يا عبد الله ونتنيا سلفي مهن قديتاتنا هذا هو الإسلام الذي ما لا تسلم لنا نتولي لا نقري اللهم ليلا ترقم يلوم ليلا ملك يلوم يمهون قديت على اللبن يتفتر نبت على ما الذي سنهون لذلك يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الاستقامة على هذا الدين الاستقامة على أوامر الله تبارك وتعالى يا الله أنت زاسم أكبر رجل بمثلاتنا للطلمانة لا من مسلتنا المسلم الحق وقته كله عبادة كل من عبادة والدين عنده ليس شعائر تعبدية فحسب دين ما يتسسن يملكوت مكنتا باندرا بتشان لهم يؤديها ثم يعيش بعد ذلك فيما بين الشعيرة والشعيرة بلا دين ولا عبادة دين مالت يهون دين مكنتا هنوس يعدكا وإن دين مالت يهون عبادة لا بتشامتو تنطبق وصلاة لا ينطبرقنا كذا بيقتلوا صلاة لا يسوي صلاة لا ينطبرقنا كذا ظهور لا بتشام ينطبرق يدين أين أدلم يهون وقت لا بتشام تنطبرقو ليلا غير يتلبقوا بيقتلوا وقت سيمتا ينطبرق أدلم يهون تنيا مسلم هيوت فيأكل الحرام ويشرب الحرام حرامية بالله حرامية تدى حرامية سماء حرامية إياه حرامية سراء حرامية تنقرا إن من يفعل ذلك لم يفهم حقيقة الإسلام الذي يحمله وينتمي إليه يهني ما درد للسب أولاد يمشكلون يسلم الناس على وقعهم كبدة على وقعهم أنيك الزعبان يقولون يحسبون الناس يكورابت لجر من الدون يتردون مالتنا أخي الحبيب ودوا النمهي يا من تعصي الله إلى متى الغفلة الله لا يتامن أول دموي اسكمتشينا متزنقوا اسكمتشينا من الزنقوا إلى متى هذا الإعراض عن الله اسكمتشينا يهنك على الله جل من لو ألم يعني لك أخي أن تصحو من غفلتك واندمي هوي كما الزناقات نسلك أدرسك منه ألم يعني لهذا القلب القاسي أن يلين ويخشع لرب العالمين يهير الرسل هنا لا الله تزازاتنا لا الله من ملال يسأل الرسل ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون يقول الله عز وجل ألم يعني للذين آمنوا أن الزال من السوج القرب من دي أن تخشع قلوبهم لذكر الله لباتشو لله ما استوشا لنسلس لقرآن لنسلس الدرس منه وما نزل من الحق لوردهم نتنيا من منا لباتشو لنزل الله لنسلس القرب منه إلى الله ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل كذلك قدم من آفت النسة سوت العالمون الوثن ما الدرس منه فطال عليهم الأمد جزيو رزم باتشو كذابوا هذا من هنا لباسه ودرك إلى الله أعلنها أخي توبة صادقة وكن شجاعا مسلم دمي هاي هذاك لا ينبركم ونتنيا توبة بدفرة دفار هنا أو أوز الله وكن حقا عبدا لله تعالى ونتنيا الله باريانهم بزيها الدرامين وهل يكون الإنسان عبدا حقيقيا لله وهو متمرد عن مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير لمهونه وهل يكون الإنسان عبدا حقيقيا لله لمهنو بع الله لا يأمن آمسو ونسي الله باريامه بجلالنا ألم يعني لك أخي أن تسير في قافلة التائبين يتزرقاتك قدانا قابره سواجوش كانوا قواتك فلد منه هل أنت أقل منهم أنت كالناس تنسى حشاك ذلك من ما تنسى أنت ألا تريد ما يريدون ستتنيوتشو بحق لا يتأنسوا ويفلقوا سنة تفلق منه يا عبد الله هل هم في حاجة إلى ما عند الله من الثواب وأنت في غنى عنه الناس يا الله من داس فلقواتشو تائبوتشو أنت جنساس فلقي ترتونه هل هم يخافون الله وأنت قوي لا تخافه الناس الله أن يفر وأنت تفرهم برتنهن ألا تريد الجنة يا أخي جنة لا تفلق من دمي هوي يا برق علم يا ود علم يا يوندوتشن علم
يا كجبانበት የማንወጣበት ዓለም ያ ፈጣን ጥማት የሚባል ነገር ማይገጥመን ዓለም እንደፈለግን ምን በላው እንደፈለገው የምንጠጣው كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية دنيا كفتة عالم بكفتة ጊዜ ውስጥ ባሳለፋችሁ ችግርና መከራ በታገሳችሁ ትግስት የተነሳ በደስታ ብሉ ጠጡ ለዘላለም የምንባርበት አገርን አንፈልግምን تخيل يا أخي النظر إلى وجه ربك الكريم في الجنة جنة وسط الله المملكة يفترون يا جنة سو سميت استياسر وقوم بله وتخيل أنك تصافح نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وتقبله وتجالس الأنبياء والصحابة في الجنة كنبي عليه الصلاة والسلام لا جنة لم تتقرن استياسره كصحابة والشمداء قال تعالى الله به لا الجنة في علاه ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اجعلنا رفقاءهم يا رب العالمين اللهم اجعلنا منهم ومن رفقائهم يا رب العالمين اللهم من استنيوا اسمع الشرط يا عبد الله شرط الندان ومن يطع الله والرسول اللهم من استنيوا يتعززوا فأولئك النزسوت مع الذين أنعم الله عليهم النزيان ملكامولتا الله تعالى لا توسوت فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم النزيان ملكام الله تعالى لا توسوت دايهون له إنما اللهم من تجوني كذا الصوت اللهم من تجوني كذا الصوت كمان دايهون له مع الذين أنعم الله عليهم الله ملكام ليو سجايا والله ليو نعمة والله ونصوص دايهون له إنما الناتو من هم الذين أنعم الله عليهم قال الله من النبيين كنبيات شكاي هنال والصديقين كونة يشكاي هنال ونتنيا مبالو عند سو من دنو عقيدة نقدرنا تكبارو عند روسيقين صديق يبالال صادق رجال الله صديق يبالال صديق يمياسفر عند سو من دنو امنتو نقدرنا تكبارو قد موسيقين صديق يبالال خالفو كتغني بن صديق لبال ايتلم فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء لا الله بلو الله بالله يتسووا سوت والصالحين ملكا منا بدو يسروا سوت كنزي قاعد ጓደኞች ይሆናል ካለ በኋላ الله وحسن اولئك رفيقا የነዚህ ጓደኝነት ምንኛ ያማረ ነው ይላል الله تبارك وتعالى የነዚህ ጓደኝነት ምንኛ ያማረ ነው الله ከነሱ ያድርገንና وتخيل اخي نفسك وانت في النعيم المقيم راسህን እስኪያስበው يا عبد الله ቋሚ ጸጋ ውስጥ ሆነህ ህይወት በደስታ የኖርክ يوم القيامه في جنات عدن የዘላለም ጀነት ውስጥ የኖርክ بين انهار የተለያዩ ወንዞች እየፈሰሱ من ماء የውሃ ወንዝ አለ وأنهار من لبن يوتت ወንዝ አለ وأنهار من خمر لذة للشاربين يخمر دمو فساش وراج الله وراج ወንዝ አለ يعني لم يጠጡ ሰዎች እርካታና ደስታ ይሆንላቸው ዘንድ وأنهار من عسل مصفى ጥርት ያለ ደሞ ማር ያለበት ወንዝ አለ وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون ልክ እንደተጠበቀው ውድ ልዑል የተዘጋጀው ሑር العين ወርቃማ ሴቶች የሚያምሩ وصفاتهم በተለያየ የቁርአን አያና ሐዲሶች لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان አንድ ወንድም አንድ ሰው የሚሆን ጅን ያልነካቸው ያልደረሰባቸው በዱንያ ላይ ቢወጡ እንኳን ሽታቸው ዓለምን የሚያስመቀልቅ የተባለ መልካቸው ወይም ብርሃናቸውና ውበታቸው ዓለምን ያዳርስ የተባለላቸው ይሁኑ ሑር العين ጋር የምትኖረው ህይወት አስተውስ يا عبد الله በርካሽ አይገኝም ይህ ነገር ولك فيها ما تشتهيه نفسك نفسه የምትፈልገው ነገር ሁሉ አለ ሁሉም ነገር አለ ነፍሳችን የሚፈልገው ነገር ሁሉ የሚያረካና የሚያስደስት ነገሮች ሁሉም አሉ وتلذ عينك عينه የሚያረካው ነገር ሁሉ تخيل كل هذا النعيم النزين ሁሉ ጸጋዎች ተስብለህ አስበው እስቲ يا عبد الله አስተንትነው እስቲ እንዴት ደስ የሚል ህይወትና ኒዕማ ነው كل هذا النعيم في جنة عرضها السماوات والأرض
يقول نسفاتا سماياتنا مدر يأكلوا جنة استعلوا الصقات وتخيل في مقابل ذلك كزيان أردمو عصبستي النار أساتن وصديدها إجوانا مقلوان وحرها الشديد برتو ساتان وقعرها البعيد يتلك تلكتان يراك تلكتان وعذاب أهلها الدائم الذي لا ينقطع يما يقرر يسوتو سقاينم دليلا أردم واستولي عبد الله قال تعالى كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق لموقف يمكروا الزن بملس الدرجال أخما منا قطعوا قطعت مسيد بالا نسأل الله السلامة تخيل كل ذلك أن ذهن الواسد يا عبد الله النقاطر لعله أن يكون عونا لك على التوبة والإنابة والرجوع إلى الله ودع الله من ملك لن تصير له ذنب والله إنك لن تندم على التوبة أبدا بتوبة في الصلاة تستثم يا عبد الله ألتستثم المتلتثم بل إنك سوف تسعد بإذن الله في الدنيا والآخرة سعادة حقيقية والله بتوبة نتنيا نستيقنيا في الدنيا والآخرة لا وهمية وزائفة وشتام وإن بزنبلوه وشتام اللم ويتنيانه فجرب يا أخي هذا الطريق من اليوم ولا تتردد وندم هوي إهن من قد ستودها لا ودفت بله ستاك مما مكروا دفروا استي ألست تقرأ في صلاتك كل يوم اهدنا الصراط المستقيم صلاة دايه الجزيه بكن جان صلاة سبات الجزيه اهدنا الصراط المستقيم إياك الله أنت ما تسأل الله دل فما دمت تريد الصراط المستقيم فلماذا لا تسلكه وتسير فيه صراط المستقيم كفلت يا عبد الله أي كفلت كل لا تنم كفلت لمن دنو ما نقاطع لمن دنو بزال يما نهيرو أخي الحبيب إياك أن تغتر بهذه الدنيا تي دنيا نداش نقله تتنكك وتركن إليها بالصمت الدقر وتكون هي همتك وغايتك على ما الناقبه نداتهم فإنك مهما عشت فيها ومهما تنعمت فيها بها فإنك راحل عنها لا محالة يفلقن بالنتكم يفلقن بالنزل النابت طلنو النهيدال طلنات النهيدال ويم طلانتي هيدال تايكم فيا أسفا لك أخي وندمي هوي ويقصتي إذا جاءك الموت ولم تتب موت متوت وبس تعترض كمتعبه ويا حسرة لك إذا دعيت إلى التوبة ولم تجب ولتوبة ترتمل تلتقه ويكسارا فكن أخي عاقلا فطلا واعمل لما أنت مقدم عليه بل تهون سؤلهن ودمت متعبث ألم تزكات فإن أمامك الموت بسكراته موت كنت انكأتو في اللفت تنال موت كنا سكارو موت كنت انكأتو في اللفتات تذكرون نبي عليه الصلاة والسلام موت متعباتو لا إله إلا الله إن للموت سكرات لا إله إلا الله إن للموت لسكرات أفاتشون ودى سماء يكسروا لا إله إلا الله لموتم سكار الناس انكتلا النبي المصطفى عليه صلوات الله أننا انتسبتنا منه هنا إيه نقر نتعلم بالمهدوس والقبر بظلماته قبر كنت ألما ورميتبكا بسرات تنكارين ومبارالنا والحشد بشدائده وأهواله الله في تمسب سبين ما السبال لبن كنت انقتو كنت قلو كل فتاتنا لنا وهذه الأهوال ستواجهها حتما وحقا النزي تنقتو تنا رقاوت نقتموا أي كرم ما يكرم كلها تسمين النمل الله وستقف بين يدي الله في التقوم له وستسأل عن أعمالك كلها صغيرها وكبيرها سران اللي تتيق الله تنشر متلقون فأعد للسؤال جوابا لتياكو من فالزغاز الناس زغاز يا عبد الله قال ربي فوربك لنسألنهم أجمعين عن ماذا؟ عما كانوا يعملون الله ملو تناقنا بقيته يهون الدين هو لا تشون من أيك أتعلم سنة من يسرون دنبرا ووالله إنه لا يليق بعاقل أبدا أن يلهو ويلعب في هذه الدنيا استوى يهون سو مسلم يكرنا عاقل يهون سو
እዚህ ዱንያ ላይ ዱንያን በጫወታ ማሳለፍ የለበትም ويعصي الله وأمامه مثل تلك الأهوال العظيمة እንዲህ ከባድ አደጋዎች ፊት ለፊቱ ተጋርጦ አላህ ላይ ሊያመጽ አይገባም والله إنها لأكبر فرصة أن أمهلك الله وأبقاك حيا إلى الآن تلك أدلنا ሁላችንም አላህ በህይወት እስካሁን ስላበቃን ስላደረሰን ለተውበት መወሰን ከፈለግን ተውበት ለማድረግ እድሉን ስላመቻቸልን አልহামዱሊላህ ነው የሚያስብለው حقيقة فاحمد الله على ذلك اللهنا مسجد ጊዜህንም ማታቃጥል ይላል وتذكر أولئك الذين خرجوا من الدنيا ووالله لتخرجن أنت منها كما خرجوا ስንቶቹ ወዳጆቻችንን ወገኖቻችንን ቤተሰቦቻችንን ያሰናከላል እናውቀዋለን እነሱ ትናለም እንደው እንደወጡ እኛ ምን ወጣለን لكنك أنت الآن في دار العمل وتستطيع التوبة والعمل مرجعهم لنا مدسش عليهم يقبل أننا أنت زاري يسرى عالم لا يلنا يتوبة الله يتوفت عالم لا يلنا وأما هم الناس قل فحال الكثيرين منهم يابدان يتوهنيتا يتمنى الرجوع والتوبة من ملس من يلنا توبان يماغية الدل بنورات تودس إلى السؤال ولسان حالهم يقول كما في قوله تعالى الله بالقرآن لا يتكسوا عينت هنيتاتهم ستاي هنيتاتهم من إلال يا حسرتنا على ما فرطنا فيها بهوة وسط لفنو تلاب اللون غير ويكت تاتشن وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم يهنسلوا من دنو وانجلاتهم بجرباتهم لا يتشكمون يهنين قال ربي ألا ساء ما يزرون يمك أتفوت كتفات من أن يكفان ولا فاحذر أخي أن تغلط غلطتهم فتندم حين لا ينفع الندم ينسون ستة عين التسعسة مزقت ما يتقمبت كأن لا تستطلت يا قنك من قعت بفيت تدنك وأنقذ نفسك من النار ما دام الأمر بيدك نقروا بالجهز كالأدرس راسهم كالساعة أدم قبل أن تقول انديه كمالت بفيت رب ارجعون قيت هاي ملسون لعلي أعمل صالحا فيما تركت بدنيا كافل لكت نقر وإن باكل لكت يتنسى وإن يصل لكت النقر ملكام تنقنا تملشي سرايتك من زند ملسون يندالو تنداتهن فلا تجاب حينها لذلك لذه الملكة تابين فإني والله لك من الناصحين وعليك من المشفقين أنكره اللو لا أنت معذن لها اللو إذا ما نهاك امرؤ ناصح عن الفاحشات زجر وانتهي إن دنيا يا أخي من بعدها ظلمة القبر وصوت الناحي لا تساوي حبة من خردل أو تساوي ريشة من جناحي عند سو وانجلا أتسرى ويم دقمو تألتهم بهول إجلال لنكفهم فلقوا لهول إجلال أنت الله نكفر من دي تتبربر على اندي تارق الله انديك على يا عبد الله قم بالعسل إن قال تتق الله فلا تقول له اتق الله أنت أيضا بل السلمات أتاك قل له أنا أتق الله السمستت لك له أن تتق الله إذا قال لك اتق الله فقف وحاسب نفسك قم بل دنقت بل اتق الله من النبي ونفعت ستشينو كمر ويسا لا تفاقر تشينو لا تفهم نصرهم يتبل لا والله كلها تنم وانجلجتنا كل بني آدم خطاء ما يسافات ما يتخيل الله نفسيا ما تكاتل له دنيا ما شرق له سيلا سونا والنام سونا النام أي كرم نبي عليه الصلاة والسلام نزل فوالله ما الفقر أخشى عليكم يعني دهنة بنا أنت لا يفعل نقد قل مسرى ودنيا أنت لا يتكسى بني إسرائيل وتنا يهودوت دنيا سياسادو بدنيا سيفوكاكروا لا تفاتشوا ان لا تفاتشوا ان انتم تفاكراتوا على إسرائيل إذا قال لك أحد دكما قلنهن كنقره يا عبد الله أتطلع كان عمر يقولون كان كاتب على بابه رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي دكما قلنين ان دست وتعبرك اللي ينسو الله يذل الذي رحم الله امرأ أهدى إلي
عيوبي እኛም እንዲሆን አለበት እኔ ምትተሰው አይደለሁም ንጹህ ነኝ የሚል ስሜት ውስጥ መግባት የለብንም والله ይሄ ለአደጋ ነው የሚጥለው አንድ ሰው መጥቶ በሆነ ጉዳይ ላይ ይተቅላህ አለ ከምርም ሊሆን ይችላል ዝም ብሎም ሊሆን ይችላል አውቆም ሳያቅም ቆም በልና ተቅላህ قل لنفسك نعم اتقلاህ عمر بن الخطاب رضي الله عنه خليفة بهنبت ጊዜ አንደኛው صحابة السنة قال له اتق الله يا عمر اتق الله يا عمر ከዛ በኋላ ምንድን ነበር ያለው عمر لا خير فيكم إن لم تقولوها اتق الله ما تلون ከሆነ እኛን ስናጠፋ እናንተ خير የላችሁም ጥሩ አይደላችሁም ولا خير فينا إن لم نقبلها እኛም ካልተቀበልነው خير የለብንም خيرኞች አይደለም ጥሩ ያልሆነ ሰው وإذا قيل له اتق الله من إلى الله أخذته العزة بالإثم كرات لوንጀል ይዳርገዋል ይተብታል እንደው ما اتق الله በቃልም ይሁን በተግባሩ ማለት ነው إذا قيل لك اتق الله فاتق الله تتقمالله እንጂ يا عبد الله تتقمالله እንጂ ማንንም አይጎዳም ይሄን ካልኩኝ قبل نهاية المطاف አንዳንድ ራሴንም እናንተንም አሁን ካልኩት በተጨማሪ ማስታወስ ፈልገው ነገር አለ ሐቅን በደንብ ለማወቅ በደንብ እንጣር በደንብ እንማር ሐቅ በትንሽ ነገር ላይ የተገደበ አይደለም ቁርአንና ሐዲስን እንደዚሁም ደግሞ የዕልም ሌሎችንም ኪታቦች በመማር ላይ ልንበረታና ልንጠነክር ይገባል የዛን ጊዜ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሐቅና ባጢልን በደንብ የምንለይበት መልካም ስራን መስራት የምንችልበትን አቅም ይሰጠናል ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا አላህን የምትፈሩ ከሆነ ይላል አላህ ሐቅና ባጢልን መለየት የምትችሉበትን ተቅዋ ዕውቀት ግንዛቤ አላህ ይሰጣችኋል የምንማረው ነገር ውጤታማ እንዲሆን የምንማረው ለአላህ መሆኑን ማመንና ራሳችንን ማሳመን የግድ ነው ከዛ በኋላ ወዲያውኑ በተግባር ወተርጎማለን አንዳንድ የምንማራቸው ነገሮች እየተማርን ተግባራዊ እናደርጋቸዋለን በአብዛኛው የዓቂዳ ዕውቀቶች እየተማርን እዛው ነው የምናምነው አላሁ ዋሂድ ላ ሸሪከ ለሁ እዛው እናምናለን ቂያማ አለ እንማራለን في نفس الساعة نؤمن እያመንን እየሰራን ነው የምንማረው ስለ يوم القيامة በአጠቃላይ ስለ ዓቂዳ እምነትን የሚመለከቱ ነገሮችን ስንማር እየሰማን እዛው ነው የምናምነው እምነታችን የሚጠነክረው እምነታችን የተሳሳተ ግንዛቤ ካለ እያረመ እዛው እንቀጥላለን እየሰማን የዚህ ዓቂዳ የእምነት ዕልሞች ሁሉ ጊዜ እየሰማን እዛው في نفس الوقت በፍጥነት የምንሰራው ሌላው የዕልም ደግሞ አይነት ተግባራዊ የዕልም አይነቶች አሉ ተግባራዊ የሆኑ የዕልም አይነቶች አሉ ዒባዳዎች ማለት ነው እንደ ሰላት እንደ ዘካት እንደ ጾም እነዚህ ከተማርን በኋላ ጊዜውና ወቅቱ ሲደርስ ምን ተገበረው እንደዚሁም ደግሞ الحلال والحرام ابواب العبادات ወይም ابواب المعاملات ምንለው ابواب المعاملات ማህበራዊ ኑሮ ግንኙነት ማለት ነው ንግድ ሽያጭ ማከራየት መበዳደርና የመሳሰሉት ማህበራዊ ኑሮ በምን ላይ የተመሰረተ ነው ጋብቻ ነው የመሳሰሉትን ጨምሮ الحلال مبني على الحلال او الحرام حلال ነው ወይም حرام ነው የምንማረው ይህን መቼ ነው መተግበር ያለብን ልክ ስራ ውስጥ ስንገባ حلالን እንሰራለን حرامን እንርቃለን ፊትና የለም አይባልም والله العظيم የዱንያም ይሁን የሻህዋም ይሁን የሸይጣን ፊትና አለ الله الذي ነው فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور ቅርቢቷ ትንሿ ህይወት አታታላችሁ ሸንጋዩም አይሸንግራችሁ ሁለተኛ የትኛውም አይነት ንፋስ በነፈሰ ቁጥር በዲንህ ላይ አትጠራጠር የፈለገ ንፋስ ቢነፍስም ነፍሶ ያልፋል ይህ ንፋስ ሲነፍስ ዕውቀት የሌላቸው አቋም የሌላቸው ሰዎች ተጠርገው ይሄዳሉ ፈለጉም አልፈለጉም መረጡም አልመረጡም በያዙት እምነት ላይ ጥርጣሬ የሌላቸው ሰዎች ግን ትንሽ ሊያንገዳግዳቸው ይችላል ዕውቀታቸውና ጽናታቸው ድክመት ግን አያሸንፋቸውም አይመስላቸውም በየጊዜው የተለያዩ አይነት ንፋሶች ይነፍሳሉ ከነፈሰው ጋር አትንፈስ ያ አላህ በዚህ ላይ ያለውን የምታቀውን ሰው
ዛሬ አንዱ መጥቶ አዲስ እንግዳ ሲያረግብህ የማታውቀው ሰው አዲስ አይሆንብህ። እጅህ ላይ ያለው ነገር ሶፍት ከሆነ የማታውቀው ሰው አይተው ሰምተው የማታውቀው ሰው ሶፍት አይደለም ብሎ ስላለ አይደለም ብለህ የምትማርበትን ዒልም የምትቀራበትን ሼህ እንደዚህ ነው ሲልህ እውነትን ብለህ ከሱ ጋር ትሄድ። ማን ነው እሱ? ይህን ታውቀዋለህ፣ ያኛውን አታውቀውም። ይሄኛው ገና ትናንትና ነው የመጣው፣ ያኛው የዛሬ 10 ዓመት 20 ዓመት አብሮህ አልፏል። የምታውቀውን ትተህ የማታውቀው ዝም ብሎ ይጫወትብሃል። ምኑን አምነህ ነው? ምኑን አውቀህ ነው የምትሄድበት? የነፈሰው ንፋስ የመጣ ንፋስ ሁሉ ሊያንገዳግደን አይገባም። ኢዘን እስከዛሬ የተማርነው ተውሂድ፣ ኢዘን እስከዛሬ የቀራነው እስከዛሬ የሰማነው የት ገባታል? ራሳችንን ሌላው ይቅርና ራሳችንን እንኳን ማዳን ካልቻልንበት ከመንገዳገድ መቃናት ካልቻልንበት ምን ጥቅም አለው? ምን እየሰራ ነው? ዝም ብሎ ማዳመጥ ነው ማለት ነው? ዝም ብሎ ጊዜ ማሳለፊያ ነው ማለት ነው? መሆን የለበትም። ሐቅን በሐቅነቱ ካወቅ ያ አብደላህ ካወቅን እንከተለው። ባጢልን ባጢል መሆኑን ካወቅና ካረጋገጠን እንራቀው፣ እንተው። በትንሽ በትልቁ አንጠራጠር። በትንሽ በትልቁ ማንነታችንን ለማጣት አንድረስ። ዲናችን አልሐምዱሊላህ ግልጽ ነው። ዲናችን የተብራራ ነው ወላሂ አልሐምድ። በተጨማሪም እገሌ የሚለው የሰው ጉዳይ አይፈትነን። ስንቶቻችንን በሰው ጉዳይ ገብተን እገሌ እንዲህ ነው አይደለም ድብድብ ጭቅጭቅ እንፈጥራለን። ከኛ ህይወት ጋር በቀጥታም በተዘዋዋሪ ግንኙነት የለውም። ጥሩም ቢሆን ይለን አንቀራበትም፣ መጥፎም ቢሆን የምናገኘው ነገር የለም ከሱ። ስለሌላ ሰው እየተጨቃጨቀን ዋጅብ የሆነብንን ወይም ደግሞ እኛ መስራት ያለብንን ነገር ረስተን ሌላ ህይወት ውስጥ እንገባለን። ይሄ መሆን የለበትም። ሐቅ ግልጽ ነው። ሐቅ አንድ ነው። ዙሪያ ጥምጥም አይፈልግም ሐቅ። ውጣ ውረድ አይፈልግም ሐቅ። የምናውቀውን እንሰራለን እስካወቅንና እስከተረዳን ድረስ፣ የማናውቀውን አናውቅም ብለን ዝም ማለት አለብን። የማያውቅ ሰው ዝም ቢል ኖሮ ለሰቀጠ الخلاف ይላል። ኺላፍ የሚባለው ነገር ይወድቅ ነበር። لو سكت الجاهل لسقط الخلاف። ሰዎች ከፍ ቢያረጉንም አቅማችንን እንወቅ። ሰው ላይ ሰቅሎ ነገ የውም القيامة ስትጠየቅ ዞር ነው አያውቅም። ሰው ስላደነቀ እውነተኛ ሰው ይሁን እንዳይመስልህ ያ አብደላህ። ሰው ስለተቸህ ራስህን አትጠራጠር። ራስህን እወቅ። ሁላችንም ራሳችንን ማወቅ አለብን። እኔ ማን ነኝ? እኔ የቱ ጋር ያለሁ? ሐቅ ነው ላይ ነኝ ወይስ ባጢል ነው? ወይስ ጥርጣሬ ላይ? ጥርጣሬ ላይ ከሆንኩኝ ሰው ሲያደንቀኝ ደስ ይለኛል፣ ሰው ሲተቸኝ እደነግጣለሁ። ጥርጣሬ ላይ ያሉ ወይም ሐቅ ላይ ጥርጣሬ ላይ ያሉ ሰዎች ባህሪያቸው እንደዚህ ነው። ጥርጣሬ ያለ ሰው ልክ የሚያደንቀው ሲያገኝ ደስ ይለዋል። ልክና መጠን የለውም። የሆነ ሰው ሲተቸው ይፍረከረካል፣ ግራ ነው የሚገባው። አንተ ግን ያ አብደላህ ለምንድን ነው እንደዚህ የምትሆነው? መሆን የለበትም። ስለዚህ ዒልምን ከተግባር ጋር ካጣመርን አላህ ከብዙ ፊትናዎች ይጠብቀናል። አላህ ከዱንያ የሚሆን ከአኺራ ፊትና የሚጠበቁ ሰዎች አላህ ያደርገን። وأسأل الله عز وجل أن يجمع قلوبنا على طاعته وتقواه. أسأل الله عز وجل أن يبعدنا عن الحرام ويوفقنا الحلال ويختار لنا ما هو خير لنا في أمر ديننا ودنيانا، إنه نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.